يما مو قلتوا لي بس تنجح اشتري لك طوبة؟ يا يما واني شعله اروح حاكي ابوك. اقول لك بويا، انت مو قلت بس تنجح اشتري لك طوبة؟ ليش الطوبه؟ ب 3000. ولك منين لاني؟ اخذ هذا الديش روح بيعه واشتري طوبة. يما اخذت هذا الديك اريد ابيعه، ما حد يشتري، مريض. يا يما روح بيعه بيش ما كان واشتري لك طوبة. اقول لك يما مريض، ما حد يشتري، ب1000 ما حد ياخذه، والطوبه ب3. يما روح اخذ المغايب السحاره هي تشتري. اقول لك خاله مغايب، تشترين هذا الديك؟ هلا يا خاله منصور، مشتاقت لك انا. طب طب خاله اشتريه طب. اقول لك خاله مغايب، الديك كل شيء ما بيه. يا خاله رجلي، امشي امشي، قلت لك بالكنتور، امشي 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 بالكنتور. وليش ليش عطلتيني؟ ها؟ ليش عطلتيني؟ مو انا عبالي رجلي. يلا طب حبيبي طب. ولكم غايب، فتح الباب. يا رجلي، يلا يلا بالكنتور، يلا يلا. حبيبي خيرك، شو رجعك اليوم من وقت؟ من انت؟ انت منو؟ اقول لك عمو. عمو. تشتري الديك؟ اما احنا هسه بيا حالي هذيك. عمو تشتري الديك؟ لا خليه يصيح. اي عم اشتري بس لا تخليه يصيح. عم بيش تريده؟ ب50. حيل، ايش دعوه، شنو القضية؟ عمي ترى خليه يصيح. لا لا لا، هاك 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 50 هاك. يلا اقول لك عمو. عمو. تبيع الديك؟ لا ما ابيع. عمو ترى انسى وخليه يصيح. لا ابيع. بيش تريده؟ ب 3000. بس توني اشتريت من عندك ب 50. ترى انسى عمو. لا لا يلا هاك. طيني. هاك هاك. اقول لك عمو. عمو. تشتري الديك؟ عمو ما اشتري، بس شوفيني شر. عمو ترى انسى وخليه يصيح ويفضحك. عم اشتري بس قل لي بيش. ب100 عمو. شنو القضية؟ هسه انا بعت لك ب 3000. عمو راح اخليه يصيح. لا لا يلا طني. يلا. طني. اقول لك عمو. عمو. تبيع الديك؟ عمو ما ابيعه. عمو ترى انسى وخليه يصيح. لا لا عمي اخذه ببلاش بس شوفيني شرك. إيه. يلا يلا راح رجلي، اطلع اطلع. اقول لك بويا، حصلت 150 والديك يمي، راح اروح اشتري طوبة واخذ اصدقائي للمطعم واكلهم. هذا انت ابو الديك بالكنتور؟ يعني هذا انت اللي يمي بالكنتور؟ لا ابويا مو انا مو انا. بويا تشتري الديك ب 200 لو راح اقول لامي.